يا الله، صبحكم الله بالخير شبابنا، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. طلعت بس هاي الطيور اللي هنا مثل القفص هذاك ما طلعته. شبابنا العزاز، شبابنا مسكمشنا 4 حمامات، 4، العفو 4 و1 قبل 4 ايام 5 ايام، هاي صار عندنا 5 حمامات شباب. شعاشيل 4 شباب، وواحد مو مشعشل. وشباب هن 4 فحولة، 4 فحولة و4، العفو 1 طيرة، 4 فحولة، 4 فحولة 1 طيرة، وبيهن نيشان خنجرلي، كلها فحولة وبيهن طيرة 1. شباب طلعا عرفناه شبابنا الحمامات، واحد ما تذاك الصوب، هذاك الكتر، ذاك الكتر شباب مالاته 2، وواحد مات هذا شباب منا، وواحد ايه شباب وراي هم مالته 4 شعاشيل، واحد ما مشعشل شباب. امس كمشناني شرجي شبابنا، شرجي طبعا علينا طيور كمشناها. هسه طلعنا الطيور شباب اللي قلت لكم عليها، الطيارة اللي ماتت هسه فحلها زوج جوزية، هي جوزية مزوجة بس عافت شو عافت نتيتها، وعندي بعد وحدة طيارة ما مزوجة راح زواجها. فالشباب بعتني لني 5، جبت لي 10 كيلوات مخبوطة بداهم، حطيت 5 حمامات وطاني 10 كيلوات مخبوطة، ما تفرخة شوية عم تكبر فكة، قلت لها اخبط، داري لي اياها للفرخة، عندها فرخة واجي اكبرها، قال سهلة انور، اشكرك يا بعد روحي ويانا صامد الشمر البراج عمي، هاي براجة البصيرة. هاي شباب الطيرة قلت لكم عليها شباب، شوفوها، هاي الطيرة زوجتها الفحل، هاي الفحل هناك طيرته ذيك الجوزية، وذاك الفحل طيرته ماتت، هسه زوج هذاك الجوزية وهذا الفحل زوج هاي المخلفة. انا شباب اخاف من عندنا يطيرن بالحوم، ما ادري الحوم يطيرهن شباب. صعد هذا الفحل قلت لكم عليه طيرته شباب، قلت لكم عليه طيرته لحد الان ما بيض، بس شفتها اني نايمة شباب، الله شاف شفتها نايمة. تحياتنا لاخوتنا وربعنا يشاهدونا اللي على القناة شباب. هذاك البرج ما طلع، شوف انا لكم اياه، هذاك البرج ما طلعه، لا يا طلعت يا هاي الطيور، الطيور بعد لا تطب ولا هاي، ما ادري طبوها شباب. تحياتنا لاخوتنا وربعنا اللي يشاهدونا اللي على القناة. هاي شباب حرامات ما حصلنا معته فرخة شباب، ما حصلنا، واحد مات وواحد دابا ميت بالبيضة فارغ. هسه اظن مطاردات شباب، هسه عندي تقريبا زوج، تقريبا هنا 3 زوج وهناك زوج مطارد. هذاك الفحل المخلف شباب، هذا راح ننزله جوا للبداية. هذاك الفحل المكعكل اللي قر، خلنا نقرب لكم عليه الزون شباب. هذاك هذا قلت لكم عليه كان مخلف صغيرون وكبر صار عندنا، هذا فحل شباب طلع، ان شاء الله راح ننزل للدائرة. ها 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 الله، لا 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 لا، اخ لطم اللطم انا شباب، يوي حطه ان شاء الله. وين راح؟ من وين راح هذا فحل الشوب اللطم هذا شباب، هذا اللطم اللطم وطفى. ادش الطيارة من راح ننزلها شباب. هذاك البرج الثاني شباب، اراكم حلالي، انا اراكم حلالي، حلالي الحلو. هذا الحلال. هاي الطيارة اللي قلت لكم عليها لحد الان ما بيضت، هاي عندي فرخات نايمات. هذه الشرطة بقرية شباب قلت لكم عليها، هذا الحني شباب لكم شو الجوعية يغلسون عليه يقولون مو عندنا طير شباب. هذا فحل. بس الشخط بس حرامات بيطقع جوا بظهره. لبى بس فرق واحد شباب، الثاني كسران البيضة من عندها. يعني شباب امس 4 بيوم واحد كمشنا شباب، 4 بيوم واحد كمشنا. وذاك الفحل قبل 6 ايام 7 ايام كمشناه. هذا الشباب هذا هم قوي، خليناه شباب خليناه البراجة قوية، عم راح ياخذ المكان بعيد عم ما يردن الحمامات. 4 فحولة وطيرة، وبيهن نيشان خنجر المشعشل فحل، هم فحل بس شوية. هذا بيهن شباب، بيهن بس واحد شوية قوي، تقريبا بيهن قوي واحد، ايه قوي واحد بس. الحمامات حلوات وناصطات لأن شباب مال داية، بس انا خذيت مكان بعيد، قلت خلنا اجيب لك البداية هنا طيور. تحياتنا لاخوتنا وربعنا الغوالي، تحياتنا للمعلم طالب الشمري، تحياتنا محمد الحجداوي، تحياتنا صامد الشمري. اجان الحام، اجان شوف اجان شباب، شوف قام يجون عليه يخافون. هذا شباب الحوم شو يسوي؟ الحوم يشوفه هنا معلق بالجوب، شو يسوي؟ يشوف طيور قبل ينحشها. انتم سامعين بيه الحوم شباب، الحوم ما يخلي طير على سطح قبل يطير. هسه احنا شو نريد شباب؟ كون ابو الفرخات، ابو الفرخات ويطلعها برا على السطيح، مو يجي الحوم قبل يطيرها كلها، وما تهمنا طير شباب، قبل تخبط طيار تحط. فهمتونا شباب؟ هذا الفحل شباب، هذا كان مقصوص وهالاسنان فحل، بس القصة فحل حافي شلون الرمان، بس حلو شباب. سوين بين احمر. هذا الفحل شباب، هذا الاغر، هذاك الجوزي زوج. هذا الفحل شباب، شوفوه عدل. هذا الفحل اللي مات طيرته، قلت لكم المتعورة برقبتها، هسه زوجتها الجوزي، بس الجوزي فحل هذاك زوجها سايله بصفه. هسه على مطارد شباب، على مطاردات هسه شباب، بين تقريبا زوج عندك 2، تقريبا 3 زوج، 4 زوج مطاردات، هناك 3 هناك 1. بالشباب شنو هسه لعتها فرخة هم راح تطارد، بس ينزلن فروخها جوقهم ياكلن يدور يطاردن. تحياتنا لاخوتنا وربع اللي يشاهدونا يعقل، ربي يحفظكم، انتم بخير واحنا بخير، وان شاء الله منا وهيك هم راح نكمشكم شباب. دري لكم شيء اطبقه وياه، لان ذاك اليوم ما طبقته وياه، بس هيك راوتكم وياهن قمر مقطع كامل. تحياتنا اخوتنا وربعنا.